سهيلة يا ريت توضحي موقفك، شخصية صارت مهزوزة شوية. عباس ولا إيهاب؟ خلصي الموضوع اليوم وركزي في هدفك. اللقب هو هدفي. طيب المغرب والجزائر خوا، ما تخليناش نخسروا بعض بسبب تمثيلة الحب اللي لعبها على إيهاب، وإحنا عارفين تبغي عباس. للأسف ما كانش هاد العفسة. إيهاب نحبه بزاف بزاف بزاف، وقبل كلش يعني قبل ما نفوتوا هنا الأكاديمية هو proche ليا، وبالأخير هذه حاجة تخصني. سهيلة يا رب ترجعي مثل قبل، لا تثقي في حد، انتبهي على نفسك وركزي في دروسك. OK merci. مين؟ أميرتي ما ميرسي. سهيلة يا وردة الأكاديمية، أنا بطلب إيدك يا أميرة قلبي، تقبلي؟ وعاوزكم تغني كلكم أغنية c'est la vie. يلا on va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la, on va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la la la. ميرسي شريف. واش كاين؟ كيفينا سهيلة، كاين بزاف ناس اغتنموا الفرصة وفسروا علاقتك بإيهاب استغلال لصالحك، فسري واش صار بينك وعباس وحبي إيهاب. إيهاب أكيد نحبه بلا أي حاجة. وشو نفسر؟ وش نفسر؟ فسروا لي انتم باش نفسر لكم أنا، وما كاين حتى حاجة، سوء تفاهم وعادي، الناس يتضاربوا ويرجعوا، كل شيء يرجع، كل شيء يفوت والدجاج يموت صحيح. نانا لا أحلام. سهيلة رقة وإحساس، أنت فرشة الأكاديمية. لا شنطال هي فرشة الأكاديمية. بتمنى ترجعي أنت وعباس مثل ما كنتوا رجاء، وإيهاب راح يتفهم حبكم. ما في ولا شيء من هذا الكلام اللي عم تحكوا عليه، وكل شيء راح يرجع مثل ما كان قبل. نانا سهيلة أنت زعلانة من عباس ليه؟ هو بحبك وأنت كمان بتحبيه، مش ده اللي قلتيه لفاتن وقلتي إيهاب أخوي الصغير؟ أنا قلت إيهاب أخويا إيه، وقلت لدينا وقلتها لبزاف ناس، مش حتى إيهاب عارف هذا الشيء. هم جابوا سيرتي دلوقتي قالوا فاتن. أما فاتن ما حكيناش في هذا الموضوع أبدا، وإذا حكينا في هذا الموضوع ممكن تقولوا لي عليه. ميرسي نانا. شو مغربية وأفتخر. سهيلة بلا ما تكذبي أنت تحبي عباس وحكيتيها لفاتن، فبلاش لعب أطفال صغار، خلي إيهاب يركز في مستقبله. ما كانش أكثر وحدة بتحكي لإيهاب على مصلحته، والدليل أني كل يوم نضرب مع مصلحته. حبيته أركز وحبيته يوصل لأنه يستاهل، وحبيت اللقب يكون مغاربي هذه السنة لأنه المغرب العربي جاء وحضر بقوة، والناس هي شايفة، مشي أنا اللي نحكي. أما أنا ما بيهمني ولا حدا حاليا، همني يعني شوية تخلبطت بالأول، لكن حاليا أنا مهتمة باللقب. OK مغربية وأفتخر، ميرسي مغربية. سكينة، سكينة مبروك. سهيلة اسمها سكينة، اسمها هي سكينة. سكينة مبروك. ما تسمعيش للناس لكي يقولوا خايب عباس، هو شخص محترم، كنتمنى تصلحوا تكونوا بثلاثة أصحاب مع إيهاب. Bien sûr. سهيلة بس في اطلب منك طلب، فيك توضحي الأمور هلا؟ أنا موضحة كل شيء. أنا لأنه إيهاب في عالم عم تنزعج، في عالم عم تزعل، في إيهاب يعني ما إيهاب اليوم كنا نحكوا في المسرح. وش قلت لك على عباس؟ ما قلتلكش باللي يحبك؟ احكي احكي الكل يفهم. قلت له باللي عباس يحبك اذا ذاعوا هذا الشيء اكيد الناس على بالهم. انا المهم ما بيهمني ولا حدا هون. يعني انت دلوقتي ما تحبيش حد؟ مش قصة نحبهم كامل ونكرههم، لكن أنا بغيت نقول واحد الكلمة. اقرب انا كنبغيك كل شيء، وما كنتكلمش ورا ظهر بنادم، وكنبغي انسان واخا يدير فيا اللي دار، انا قلبي ابيض، فهمتي؟ قلبي ابيض وما غنتقلقش من حتى واحد. ايهاب اكيد قريبه ليه، لخاطر الوحيد اللي يفهم عليا وبنفس وعادي الناس فهموها غلط عادي. استنى اكيد حنايا des amis، وما فهمتش انا علاش هادشي كامل. ايهاب قريب ليا ويفهمني ونحكي له كل اسراري وعلى باله بكل حاجة، ومتفهمني بزاف ويحب يلعب معايا، واكثر حاجة نحبها في الانسان الانسان اللي يحب يفرح ويلعب، لخاطر انا على طول يعني متقلقه، فنحب الانسان اللي يضحكني. وميرسي سكينة. سهيلة اعترف انك ممثلة رائعة وان موهبة التمثيل لديك تفوق بكثير موهبة الصوت. سنتعاقد معك على بعض الافلام. ميرسي احمد جوهري. لا نعرف نمثل، نعرف نمثل، التمثيل ما تلعب. ميمي مانو، سهيلة احنا نحبوك ياسر، نحبوك ياسر. شرفتونا انت وانيس، نتمنوا تكملوا هكا وتصالحي عباس، اهدي له اغنية بحبك انا كثير. ميرسي ميمو. ميرسي ميمو. يلا غني ميمي، ميمي مانو. غني ميمي مانو. ميمي مانو. ابتعد عني بحبك وش تبيبي. لا ما تفهموهاش غلط اكيد. بحبك انا كثير، قالت لي غني بحبك انا كثير. بحبك انا كثير يا حبيبي، ضلك طل علي وعيني بكير، غمرني والمس لي ايدي، سيني بين ايديك. مش حافظتها انا، شو مشتاق عليك، sorry مش حافظه الاغنية. merci merci. ناصر الكويت. سهيلة يعني خفه دم وضحكه. ايه جو تقعدوا في بلاستي احسن. ناصر الكويت. سهيلة يعني خفه دم وضحكه وقوه شخصية وذكاء وثقه في النفس وموهبه، يعني الحب كله. ميرسي ناصر، thank you so much. شو فوفي، لازم تعرف الأكاديمية للغناء لا للعشق والحب ولعب الأطفال خسارة، نزلتي من نظري. سلام لأحلى جزائري أنيس. أنا نلعب، نحب نبسط، نحب نلعب، لكن ما قصديش أني نتلاعب مشاعر الناس، ومش مش جابرة الناس تحبني أو جابرة الناس توقع في غرامي. سهيلة هذه سهيلة ولهذا السبب حبوها. Thank you so much.